الدربي يجي في ظرف اللي زوز équipe ات ماهمش في معناتها في ال niveau نتاع الترتيب ماهوش كيف كيف، لانه يبقى دربي ذا. صحيح، هذا اللي انت تعرف هذا اكثر مني، يظهر لي ديربي يقعد ديربي. الافريقي جمعية كبيرة كما ترى جمعية كبيره، يظهر لي ديربي يستناو فيه جماهير زوز فرق وجماهير الكره التونسية الكل. يظهر لي صحيح انا متقدمين عليهم في الترتيب وفي النتائج période الاخرى، ما ديربي يتلعب على 90 دقيقة، يتلعب sur ال terrain. إن شاء الله اللي يكون حاضر هو اللي ينتصر، وإن شاء الله احنا نكونوا حاضرين ونكونوا في نهارنا ونحققوا 3 نقاط إن شاء الله. دربي يقعد ديما ماتش كبير. Club Africain جمعية كبيرة، صحيح تعيش peut-être في شوية مشاكل تاع إدارة وال résultat ما تبعش برشا، mais يقعدوا ديما des joueurs de valeur، عندهم جمعية باهية، ينجموا يعملوا réaction à tout moment. donc نحن حاضرين الماتش كما يلزم، يلزم نركزوا 100% كالعادة، وإن شاء الله اللي يكون خير هو اللي يربح. ال joueur ات الغايبين كل واحد عنده l'importance نتاعو في ال groupe، mais لازمنا نتعاملوا مع الغيابات هذه الكل. ان شاء الله اللي قرروا الاطار الفني نطبقوه وروج يعني في ال couloir ولا بونتا، مش هذا المهم، le plus important اني نكون appliqué ونعاون صحابي. الروج من قبل كنت نخمم فيه كمهاجم، ذكر مرة تحدثت عليه قلت ينجم يكون من أحسن المهاجمين في تونس، فهمت؟ قد مرتاح على الأطراف، donc معناتها خليته على الأطراف، معناتها ينجم يعاون. الحمد لله ماتش اللي فات لعب مهاجم وسجل هدف، c'est déjà bien. باش يتزامن الدربي مع عودة الجماهير اللي باش تقابلوها من بعد défaite ال contre الأهلي، كيفاش ترى؟ صحيح، توحشنا الجمهور نتاعنا و sûrement هما زاد توحشونا. ان شاء الله نعملوا لهم ماتش باهي يليق بهم ويليق باسم الترجي، وان شاء الله نفرحهم ب3 نقاط ان شاء الله، résultat و manière ان شاء الله. certainement ال public عنده اهميته، خاصة جمهور الترجي معناتها يحب ياسر فريقه، حتى في الاوقات الحرجة حتى ضد الاهلي معناتها شجع برشا، معناتها حتى الاخر de bout en bout هز الجمعيه. مؤكد الجمهور معناتها عنصر فعال في المقابله، معناتها يعطي شحنه معنوية كبيرة للاعبين، وان شاء الله معناتها الموضوع اللي قلت عليه، خاطر تولي stress، تولي معناتها الاعصاب وخايف لا يعمل حاجة خايبه، هذاك ما نحبوش، خاطر pour moi un joueur lorsque يهبط في ال terrain لازم يلعب avec beaucoup de plaisir.